بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من نهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيبة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمر إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا ويقيم الزكاة وذلك دين القيم إن الذين كفروا بالنفل الكتاب والمشتقين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلجلها وأخرجت الأرض أسقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك وحالها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا عملهم فمن يعمل مثقال ذرة خير يرى. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره